بنياتي خواتاتي، كتعانيو من الكحه، كتعانيو من ضيق التنفس، عندكم الم ديال الظهر، الم الركبه، المفاصل، عييتوا بالادويه، ما لقيتو حتى شي ادويه كل نهار عند الفارماسيين. اليوم جبت لكم واحد الخلطه غتهناو من هاد المشاكل، خلطه سحريه غديروها في المنزل ديالكم. ما غاش يبقى عندكم حتى شي واحد باغي يبقى عاني لا من الكحه ولا من ضيق التنفس ولا من مجرد بالدهن مره واحده في المساء. ما غاش يبقى عندكم هاد المشاكل. غير تابعوا الفيديو من الاول الى الاخر. السلام عليكم بنياتي وليداتي خوتي وخواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في فيديو جديد وفي وصفه جديده وفي نهار جديد. ونتمنى بنياتي نلقاكم هاد الوصفه في احسن الاحوال. كلكم بنياتي، من كبيركم من صغيركم وداخل الوطن وخارج الوطن، كلكم بنياتي تحياتي لكم كبيره. اليوم بنياتي تحت طلب المتتبعات والمتتبعين باغيين وصفه لعلاج الكحه. ما خاكم هاد الايام ولات الوليدات والصغار والرضع والكبار والصغار كيعانيو من الكحه وضيق التنفس. اليوم غندير لكم واحد الخلطه عجيبه وغريبه وكانتنا كنديروها زمان، وغادي نفكروا في السيدات الكبارات اللي كانوا كيديروها، غنفكرهم، واللي ما عمره ما كيعرفها اليوم غنديرها لكم بنياتي. واحد الوصفه من خلطه سحريه كتقضي على هاد المشاكل، كتقضي على الكحه، كتقضي على ضيق التنفس، كتقضي على المشاكل ديال الروماتيزم اللي كانت الكبار عندهم الروماتيزم والم الركب، كتقضي على هاد المشاكل. اي الم عندك لا في الصدر ولا في الظهر ولا في الكتاف ولا في اي منطقه، ديروا هاد الخلطه دهنوها، راها غادي تحمل يا والدي عليها، لانها وصفه رائعه ومجربه من الاجداد، من تراث الاجداد. جبتها لكم من قاع البير كما كنقولوا. وهاد الخلطه السحريه كتطلق حتى النساء الحوامل، ما تخافوش منها، ما فيها لا اعراض لا والو. غير ديروها النساء الحوامل اللي كيعانيو من الكحه وضيق التنفس ومخفاكم الحامل ما كتبغيش دير الادويه خوفا على الجنين ديالها. دير هاد الخلطه، راها زوينه بزاف للحوامل، ما عندها حتى شي عارض. وتابعوا الوصفه، المكونات ديالها والطريقه كيف الاستعمال ديالها من الاول الى الاخر بنياتي. بسم الله على بركة الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. المكونات على الوصفة إن شاء الله بهذا واحد المكون راه معروف كانوا كيديروه من أجدادنا. هذا المكون وكيكون هذا المكون في الصيدلية أو في البارافارماسي. هذا المكون هو فابوفيك. هو اللي كيكون مصنوع من الفليو والنعناع وشي أعشاب مزيان، كيحيدو ضيق التنفس وتيحيدو حتى كيسخن حتى الصدر ويسخن الظهر، ما كيخليش المشاكل ديال الكحه نهائيا. كنا كنديروا الاطفال ديالنا الرضع الا تصابوا بالكحه كنديروه ليهم. راه زوين هذا المكون. الا بغيتو شريو من عند البارا، كيكون ناقص الثمن مع الفارماسي كيبيعوه ب 35 درهم، اما البارا كيبيعوه ب 23 درهم. هانتوما كيفاش كيكون رائحه الفليو والنعناع، في اعشاب رائعه. هذا فيك راه معروف، اللي شافوه غادي تفكروا ها هو سميتو، غير السميه اللي تبدلت، كان كيتسمى بفيك فقط، دوكا ولاو يسميوه فابوفيك يعني هواء، كيخرج واحد التنفس، كيولي عندك تنفس في الرئتين في الجيوب الانفيه، ما كيبقاش عندكم يعني ضيق التنفس. زوين هذا المكون. المكون الاول هو هذا ان شاء الله غنحتاجه. المكون الثاني ان شاء الله هو الفازلين راه حتى هو مزيان في هذه الوصفه. الفازلين والفيك اللي كنحتاجو في هذه الوصفه، وغنرجع نزيدو على شي مكونات بشويه غنوريكم بنياتي الوصفه من اول لاخر. وصفه رائعه، راها خلطه، واحد الخلطه من مكونات صحيه، وعندك في المطبخ ديالك غادي ديريهم وغتشكريني عليهم وغادي ترحمي والدي عليهم. هذه الوصفه راها زوينه. غنتقل ان شاء الله باش غنوريكم الطريقه ان شاء الله. اولا غناخذوا واحد الانيه او كاسرول او مقلاة صغيره، غنوضعوا فيها زيت الزيتون. ها نتوما تشوفوا زيتون قيمه نص كاس تاع زيت الزيتون بحال هكا.
وهاد زيت الزيتون غنمشي وندفيو على النار، عين ندفيو ما غاديش نخليوه يغلي، ندفيو يولي شديد شويه الحراره، وغنجيبو نكملو طريقه التحضير الوصفه ان شاء الله. بسم الله على بركة الله. خليت زيت الزيتون كيدفى لينا فوق النار مهيله على بحال الشمعه، خليته ودغيا غنبدا لكم بالمكونات الاخرين. كناخذوا هاد الانيه ديال الزجاجيه بالاحتفاظ بالخلطه بحال هكايا، وغناخذ فيك غناخذ منه واحد المعلقه تكون كبيره بحال هكا، هانتوما معلقه كبيره ها هي، ريحتو رائع، ريحة الفليو كتعطي هاد الريحة زوينة. غنحط هاد المعلقة هنا، وغناخد معلقة ديال الفازلين متساوية مع الفيك، هانتوما معلقة ديال الفازلين زوينه تصاوبوها في هاد البرد وتحتفظوا بها باش من نهار تحتاجوها تلقاوها مزيانه كاينه. غنزيد هاد المكونات على هاد الفيك، نزيد هاد يعني الفازين غنزيدو على هاد المكونات. اش غندير بنياتي؟ غناخد الكمون، هانتوما الكمون البلدي، غناخد منه جهد نص معلقه ديال الكمون، او معلقه معلقه ديال الكمون. غنزيدو واحد المكون هي معلقه ديال القرنفل مطحون او المسمار او عود النوار، كطحنوه وكتاخذوا معلقه صغيره عامه بومبي بحال هكا على هاد المكونات. وكنزيدو واحد المكون اخر هي واحد نص معلقه او راس معلقه ديال الملح العادي اللي كنطيبو به ديال الطعام. صافي هادو هما المكونات. دوكا غادي نجيب الزيت اللي هو دفا لينا يعني سخن لينا، غنرجعو ليكم. بسم الله. بعد ما صافي دفا ليا هاد الزيت، يعني دفا زعما ولا الحراره ديالته مرتفعه، كنزيدو واحد بشويه كنزيدوش مره واحده، كنزيدو واحد شويه بحال هكايا وغنخلطو. زدت قيمة 2 معالق او لا اكثر، وغنبدا نخلط المكونات بحال هكا، نحاول نخلط نمجج كل العناصر. هانتوما كيما كتشوفوا ما نديرش الزيت كامل باش نشوف الزيت المقدار اللي غادي نزيد، ما نلحقش نزيد تنشوف المقدار اللي غادي يقدني بحال هكا. نخلط العناصر مزيان، باش نخلط شوفوا كيفاش خلط. انا غنقرب لكم كتشوفوا نخلطو مزيان العناصر كلها باش تنسجم، من فازلين من فيك. وبغيت نقول لكم فيك راه فيه الكافور البلدي ايضا. هذا الكافور البلدي راه معروف انه كيحيد البروده في المفاصل. علاش مزيان؟ حتى اللي عنده المفاصل ديال الركب مزيان هاد الخلطه، لان هذاك فيك لا قريتو العلبه اللي عليها وتعرفوا المكونات منها غتاخذوه مع البارافارماسي، راه زوين. هانتوما كيفاش غيتخلط مزيان ينسجم. نخلطو، الا احتاجينا الزيت نديروه، ما احتاجيناش ما نديروش. يعني درت واحد قيمه ربع كاس، درت نص كاس ولكن خديت على نص ديالو. هانتوما ها هو قدني. شوفوا هانتوما كيفاش هذا هو التكستير اللي محتاجين باش نقدروا ندهنوه. هانتوما طريقه واعره. هانتوما كيفاش كيكون، شوفوا كيفاش نخلطو مزيان، نحاولوا نخلطو. هانتوما نقدر نزيد واحد مقيمة معلقه ديال الزيت، ها هي معلقه، ها هي زدتها، وغنعاود نخلط العناصر. شفت الخليطه ديالها كيفاش رائع. واحد الريحه منها، ريحه القرنفل، ريحه الفيك، ريحه يعني الكمون، زيت الزيتون،
ما نقولش لكم هاد الخلطه راه من التراث ديالنا، واحد الخلطه رائعه رائعه، ما غتندموش الا صوبتوها بنياتي. غادي تشكروني عليها وغترحموا ليا والديا على هاد الخلطه الرائعه. غادي تنفعكم في هاد البرد، لا ضربكم وليداتكم ولا نتوما الكبار والصغار الاطفال المرضعات كلكم ديروا هاد الخلطه، راها رائعه. دي صافي دوكا صافي ما بقاش نحتاجوا زيت الزيتون ديال الخلطه ديالنا. هذه هي الخلطه ديالتنا راها وجدات لينا، ها نتوما كتشوفوا، ها هي خلطه ممتازه. وغادي ملي غتبقى عندكم راه غتبقى غادي تجمد ليكم ملي تبغيو ديروها. يعني خلطوها مزيان بالمعلقه ولا زيدوا عليها شويه الزيت الزيتون يكون دافي، وتعاودوا تحلوها وديروا ليها بحال هاد الطريقه اللي درت ليها انايا، تخلطوها وتستعملوها. دوكا غننتقلوا طريقه الاستعمال. طريقه الاستعمال ساهله ماهله. اللي عنده الام ديال الراس او عنده الانفلونزا وعنده يعني كيكون عنده تنفس ما كيكونش عنده، ما كيقدرش يشم، ما يقدر والو، يديرها في الليل، يدلك بها المنطقه ديال الصدر ديالو، بحال هكا يدير الصدر ديالو ويدلك المنطقه مزيان، يقوي مزيان ويدلك هذيك المنطقه ديال الصدر مزيان، ويعاود يدلك الظهر ديالو حتى هو مزيان، ويدلك حتى الجبهه حتى الجبين ديالو، الجبهه ديالو الا كان عنده الراس كيضرو يدلك الجبين ديالو مزيان، ويشم شويه في الانف ديالو. ومني بغى ينعس يدير هذه الطريقه. وايضا يدير حتى القاع ديال الرجليه، ديك الكف ديال الرجلينا اللي كنمشيو عليها حتى هي دهنها مزيان بحال هكايا، لان من الرجلين كيطلع لينا العروق للراس، ما كيبقاش عندنا الالم ديال الراس. بالنسبه للكبار، بالنسبه للصغار حتى هما كذلك، دلكوا ليهم، كنقولوا حنا نصمتوا الدري الصغير، كنشدوه كندلكوا ليه الصدر ديالو والظهر ديالو ونديروا ليه الصماط، يعني كنقمطوه. الا كان رضيع، الا كان طفل ديروا ليه عادي، ديروا ليه تحت الملابس ديالو ديريكت الصدر ديالو في الظهر ديالو وتحت الكف ديالو، الكف ديال رجليه ديروا ليه بحال هكايا، دلكوا ليه مزيان تحت الكف ديال رجليه وديروا ليه تقيشرات وخليه ينعس عليها، راه غادي يصبح كانه لم يكن شيئا، ما كاين لا مرض لا والو. وبالنسبه للنساء والرجال اللي عندهم الام المفاصل الركب، كيقدروش يصليو بالركب ديالهم، يديروه الركب ديالهم، يدهنوا الركبه ديالهم مزيان في اي وقت، يا الصباح يا كيف ما بانت حسيتي بالام ديال الركبه، دهني ديك المنطقه وغلفيها بشي باندا ولبسي عليها السربال ديالك وتفكريني، ما غاديش يبقى عندك الم ديال الركب نهائيا، لان هاد فيك فيه محتوى رائع وهو الكافور البلدي. كافور البلدي راه فايته داير لكم واحد الفيديو عليه، راه كافور البلدي راه رائع للمفاصل، يعني من داكشي المفاصل والام كلشي، الكتاف، الام الظهر، حتى اسفل الظهر. الا كان عند الانسان عنده الم في اسفل الظهر يدهن اسفل الظهر بهاد الخلطه. اش غنقول لكم، هاد الخلطه ديروها في الفارماسيان ديالكم، احتفظوا بها، صوبوها وديروها في الفارماسيان ديالكم، غتكون معتمده عندكم للاطفال الكبار الصغار اللي كيرضعوا لكلشي، للحوامل ايضا. ونتمنى بنياتي لو وصلت لنهايه الفيديو تكونوا شفتوا الوصفه من اول الى اخر. بهذه الوصفه اللي هي شفتوا هذه الخلطه رائعه رائعه، من اول يوم غتبان لكم النتيجه، ما غاديش يبقى عندكم المشاكل ديال ضيق التنفس، الكحه والظهر والمفاصل واي حاجه اللي كتضركم. راها وصفه رائعه رائعه ومجربه باذن الله، وغديروها وتحتفظوا بها عادي، ما تحتفظوا بها في الثلاجه لا في والو، عادي غير غطيوه بالغطاء هكا. هاد العبوه تغطوها بالغطاء وتحتفظوا بها، هي غتجمد وانتم ملي تبغوا ديروها كتحركوها. ملاحظه بنياتي وليداتي، ملي كدهنوا هاد الخلطه، راه الانسان ملي كيدهنها الصدر ديالو والظهر ديالو راه كيحس واحد السخونه كتطلع مع الجسم ديالو. علاش خاصكم تدفاو وتغطاو وديروها عند النوم، قبل النوم، باش ملي تصبحوا الصباح تصبحوا ناشطين وما عندكم حتى شي حاجه. من اليوم الاول كيكون العلاج، من النهار الاول كتبان النتيجه. هاد الخلطه راها رائعه
واعره من داكشي، رائحتها مستحبه. يعني هاد الخلطه ديروها للعائله كاملين، صوبيها اختي وديريها تحتفظي بها، ديريها للزوج ديالك، ديريها لراسك، ديريها لبنياتك وليداتك الرضع ديالك، اي حد محتاجها ديريها ليه، راها رائعه. الا ما دعاجاتك ما دير لك والو، يعني ما فيها حتى شي اعراض. بالنسبه للحوامل كنكررها وكنعاودها، الحوامل على يديروها راه ما عندها حتى شي اعراض جانبيه للجنين، راها مزيانه. وهذه هي الوصفه ديالتي، ونتمنى تكون عجبتكم. وإلا عجبتكم بنياتي بارطاجيوها مع المرضى المحتاجينها، انشروها ولكم الاجر والثواب ان شاء الله. ومع السلامه الى فيديو اخر ان شاء الله.